وبركاته. اسعد الله مساكم بكل خير. نتيجة ومستوى والحمد لله تأهل للدور اللي بعده. المصيبة يا جماعة الخير ما هو بهنا، المصيبة انه من لما شفت الطرد الاحمر وانا داري انه بنو صياح ستبدأ موشحات ومواويل البكبكة المعتادة. اعطوهم، سووا لهم، صيح صيح سمعني صياحك. الله يجعل ان شاء الله الشوط الثاني ينطرد 4 لاعبين بعد دفعة واحدة، ويجينا 3 بلنتيات ظلم، ويجينا 4 أهداف تسلل. ابغى اسمع صياحك، ابغى اسمع الموشحات اليومية المعتادة لك. قسما بالله العظيم اني تمنيت ان الحكم ما رجع للفار. ما لك داعي يا حكم، كان هو تسلل احسبه. ابغى اسمع الونين. وش ذا الونين يا عبيدي فوق الغرفة؟ ذبحتونا بالصياح يا بنو صياح. يا أخي وجهك بارد زيادة عن اللزوم. يعني أنت من زود البجاحة. أنت الآن طريقك مفروش بالورود، كل المباريات على ملعبك. القرعة خدمتني؟ لا يا شيخ بالله عليك، أنا أصدق أن القرعة خدمتك وظلمتني؟ ما كذا. سبحان الله، ربك ما يطق بعصا. 3 أهداف، 3، 2 مشكوك فيها، والحمد لله أنه مشكوك فيها، لأني ما أبغى هدف غير مشكوك فيه. أرجوك يا حكم، إن شفت أنه تسلل في الشوط الثاني احسبه، وإن شفت لهم هدف صحيح الغه، وإذا شفت لاعب عندنا يستحق الطرد لا تطرده، أطرد لاعب الاتفاق. أحب الظلم، أبغى الظلم هذا يا جماعة الخير. ليه؟ أبغى استمتع بالكورال بعد المباراة. والله تسمعون خبيتيات، بتسمعون ضجيج عالمي، بتسمعون صياح عالمي. طبيعي جدا يا جماعة الخير، أي فوز للهلال يبدأ يا طويل العمر يصيبهم مشاكل نفسية وعقد وبلاوي وأمور لازم يعانون منها. هذا هو وضع المشجع اللي ما هو شايل هم مباراة العدالة، لأنه داري أن النتيجة محسومة قبل أن تبدأ. هذا الطبيعي جدا. هم كذا يا جماعة الخير، هم الأخوان ينتظرون الإحسان التحكيمي لهم المباراة القادمة. يا أخوي تحتاج وشهم على العدالة يا عم، ارحمنا الله يرحم والديك. النتيجة محسومة قبل ما تبدأ أخوي، ولو ما حسمت حسموها لك، ما يحتاج أبد، ما يحتاج، خذها من أخوك. مين اللي يحسمها لك؟ الحظ اللي قادك في هذا الطريق المفروش بالورود، الحظ اللي ساعدك إنك تلعب كل المباريات في ملعبك، في الشتاء في ملعبك، في الحر في ملعبك، في الظلام في ملعبك، في النور في ملعبك. كل الأمور سهالات عندك حبيبي. ومظلوم أنت مظلوم، ما اختاروا منك لاعبين للمنتخب. لا حول ولا قوة إلا بالله. بئس هذا الحظ الشيء اللي أنت تعيشه. احنا صراحة بيني وبينك مدلعين، صح خذوا لعيبتنا للمنتخب، بس يا جماعة جايبين لك خرادو يحكم لك، وش عندك بعد؟ هذه المشكلة صح، يعني انهم خذوا منا يا ابو عبد العزيز لاعبين ورجعوا نصفهم، الباقي عاد الله يشفيهم ويعافيهم ان شاء الله. لكن مظلومين يا اخي، مظلومين هم. حنا ما احنا مظلومين. من اللي قال العضلات لاعبين الخلفية تنصاب؟ سلامات يا اخي، حافظ على عضلتك الخلفية وخل الامامية تنفلت براحتها، ما عندك مشكلة، لا تركز على الخلفي. الضامة هذه يا جماعة الخير لا تضم، خلها تنفتح. ايش المشكلة يا اخي؟ لانه احنا عندنا ظروف دائما قبل مباراة بنو صياح يحصل هالظروف. يعني لاعب يطلع يصيد سمك ينصاب، لاعب بالدباب ينصاب، لاعب يتغدى يغص ينصاب، لاعب يا جماعة الخير خشمة حكة طلعت له حبة في الخشم انصاب، لاعب في المنصة المفروض يلعب مع الزمالك مدري ايش انصاب اول قبل ما يلعب معانا. انصبت وين يا ابوي؟ في الطيارة. معليش قالوا ضغط عليه الحزام وهو جاي وكذا ضغط وصار عنده مغص ودي ما يقدر يلعب. يا ارحمونا. اتمنى عزيزي كاريلو تحافظ على نفسك، روق امنا. بكره يقولون شعرك زايد ما تلعب،
عضلة الشعر ما تتحمل هالزحمة. أنا والله العظيم أقسم بالله يوم شفت الطرد حق نعيم السليتي عرفت يا جماعة الخير إنه في كمية صياح بتصير. لما شفت هدف فييتو عرفت إنه في كمية صياح بتصير. شفت هدف البريك عرفت في كمية صياح بتصير. الله يجعل الشوط الثاني ينتهي ب4 أهداف ولا هدف سليم. أنا كذا راحة نفسية عندي، والله راحة نفسية. وقلت لك إذا في طرد على لاعب هلالي أتمنى الحكم رادوي إيه. خوينا الطرد الثاني إيه، يا أخي. في ايام خليفه الدوسري يضرب السليتي بدون كوره لا في تقول ما المرتده. شفتها والله، فاتت اي، علي يا أبو عبد العزيز. رجع لذي، قال ثاني مره لا والله ما تكررها له عشان داعي. رادوي. وما طرد لا السليتي من كلمه، أول. لا كلمه حق الحكم الساحه، كلمه خليفه لا تعودها ثاني مره لا تحرجني مع أعتقد إنه رادوي. السليتي بحث عن يد خليفة. أتوقع السلام عليكم ابو محمد، هلا أبو كيف حالكم؟ سامي. طيبين هلا أبو سامي. انتبه يا أبو والله. سامي، ترى الأخوان حساسين شوي. العويل من البارح يا ابو محمد، والله في القنوات وفي المساحات وهم يصيحون، والهلال ضعيف والاتفاق المفروض انه يغلبه. الهلال عنده اصابات ومدري ويش، والهلال يوم سجلت الهدفين هذه نصهم اظن ما قعد في البيت حقه، اظن طلع الله المستعان في الشوارع يصيح. لا والله وقلت لك بتسمع يا ابو كمية سامي، صياح. قال لك فاتحين مساحه يحللون مباراه العداله. لا يا شيخ، لا يا حبيبي، للامانه صراحه وقتك ثمين جدا. والله، وقتك ثمين، استغله في شيء مفيد. قال ايش؟ قال نحلل مباراه النصر والعداله، يبغون يعطون يعني انه والله احنا مشوارنا صعب. يا عمي ينقلع بس. تفضل يا ابو يا سامي تفضل. رجال، خلهم يصيحون قدر والله ودي بعد يجي خطأ ولا خطأين عيني عينك كذا عشان يزيد. والله ما ودي اني يوم من الايام اقول الكلام هذا، لكن يا رجل انا كمية الصياح اللي سمعتها من البارح، من اللي قبل البارح لا وهم بس بيني وبينك يتكلمون. ابو سامي، الحكم ورب الكعبه انه نذل. يا اخي ما الامه داعي، يا اخي احسب لنا تسلل، يا اخي احسب لنا اي شيء تسلل. ابغى هدف فيه ظلم، ابغى اشم ريحه الظلم شوي يا اخي. والله ان شاء علشان الله العداله اللي هم بيلعبون معاها، او العداله اللي هم يدورونها، ابغاها اليوم تنكسر. ابغى العداله تنكسر اليوم في مباراه الهلال. ابغى 14 كرت احمر على الاتفاق. ابغى 14 هدف تدخل بالظلم، تسللات، كور يدخلها محمد كنو بيده، الثاني يمسكها يشيلها من نص الملعب ويدفها للحارس كذا. ابغى كذا. ليه؟ انا ابغى استمتع بكميه الصياح اللي بين الشوطين. يخرب بيتكم 3-0 وانتم اللي تصيحون. احنا زعلانين على 3-0. ضاعت 2 والله حرام تضيع. المفروض 5. والله العظيم يا ابو سامي كلها عندي كوم. واللي ماني مقتنع فيه انهم فاتحين محور. قال لك ايش؟ قال النصر والعداله، نناقش فنيا المباراه. فنيا يا عمي العداله. يستر يا ناس. الله يهديك. شوف ابو محمد، والله اكلمكم جد يا شباب، والله العظيم قسما بالله. امس قاعد اشوف كذا والله مقطع ارسل لي واحد، والله ما له دخل في الكوره اصلا، بس عارف اني هلالي. مرسل لي مقطع الواحد من اللي بالي بالكم، من الاعلاميين حقينهم. قسما بالله يا اخوان، قسما بالله العظيم اني وريته واحد شايب ما له في الكوره بعد. نسولف انا وياه، قال ايش بقت يا اخي؟ جاني مقطع نبغاك تسمعه. والله اسمعه. يوم سمعنا قال هذا مجنون صح. والله ايش رايك؟ قال قسما بالله العظيم ان جانبته الصح. شايب يقول جانبته الصح، ما له دخل الكوره اصلا. فاعلمك ان في ناس يا ابن الحلال عندهم، انا ما ادري، استغفر الله العلي العظيم، بس والله العظيم عشان الواحد ما ياخذ بس وزر وبس من شيء، يعني تفاهه لهم غريبه صراحه. ابو اي والله محمد، حرص على حسناتك، ما يستاهلونها. تفضل يا ابو عبد العزيز. تتوقع يصيحون ولا ينظرون مباراتهم؟ ترى هم الان عايشين دور ان حنا ما نويق على مباراتكم كذا من بعيد، ولا حنا قاعدين نشوف، ولا يهمنا موضوعكم، حنا مركزين في العداله. لا يا شيخ،
لا يا شيخ، الحين في مساحة مفتوحة الآن قاعدة تصيح العب يا هلال والحكم مدري إيش. صيح يا أبو صياح، بس والله إني حزين على إنه الهدف ما كان تسلل، تمنيت إن الحكم حسبه وهو تسلل. كذا أبغى أسمع صراخ يا أخي، ما في متعة اليوم بدون صراخ. عاد لو يسويها العدالة اليوم ينتصر، يلعن أم الطقطقة. يو الله، لا وهدفهم اوفسايد. يو يا الله. الله، أوف ويطلع أوف لك أوف أوف. الرئيس حقهم بعد المباراة وحنا قلنا جبار يا ابو العدالة محمد وحنا قلنا كذا، مستبد جبارين كذا انتم مره. يفوزوا كذا كذا عاد سنه يموتون. والله نبيها من الله، نبيها من الله، بس عيت تستوي. ابو سعود ماشي، يا ابو سعود ما جانا هدف ظلم، نبي هدفين ظلم 3. وينك يا ابو سعود؟ تعال سمعني صوتك، بغيت اقول سمعني صياحك. تعال. يا شباب عندي السؤال، بحكم انك هلالي. ادمنت الصياح يا ابو محمد، وش السالفه؟ يا رجال انت من جدك يا ابو سعود ما لحقت على الاحداث اللي صايره. ليش ينطلق نعيم السليتي؟ ليش الحكم يراجع الفار؟ ليش الحكم ما راح للشاشه؟ ليش الحكم يعطي المدرب كرت اصفر؟ ليش محمد البريك يسجل هدف من حاله تسلل؟ ما ادري صراحه الاخوان ايش يبغون. متى صارت المباراه؟ للحين شغاله. متى صار الصياح هذا؟ متى لقوا وقت يعني؟ المباراه الله يرحم حالك يا رجل. وقت تحليل العداله. يا ابو سعود انت باقي تشوف المباراه؟ اي والله، ليش؟ ابغى استمتع بالهلال يا رجل. اي طيب ما ادري انت تشوفه على 2 جي ولا ايش السالفه؟ ليش؟ هذا هو توه الحين بيبدا الشوط الثاني، وش المشكله؟ اسوء يعني الشوط بيبدا الان، لان احنا بعد لا احداث بين الشوطين، هذه بنو صياح بين الشوطين. بدا الشوط. امداهم يصيحون ويحللون. انت من جدك انت يا رجل، بدوا يصيحون من يوم قال الحكم طيط وهم يصيحون. عموما نلتقي بعد المباراه يا شباب مع بنو صياح. الحين بينزل، الحين شهيته مفتوحه الهلال ولله الحمد، ان شاء الله اكثر. يا رب يا كريم يا رب.